طب راح اسالك سؤال عادي عادي، ما له خصه بالزواج، بس سؤال عادي، يعني انه تتزوجي رجل غني وقبيح ولا جميل وفقير؟ عاود السؤال. Okay، غني وقبيح ام جميل وفقير؟ غني قبيح، خاص يكون عنده الكرش، تكون عنده الدوار، تكون عنده مصر، يكون قويزيمي. انا نجبدهم ندير la salle، انا نلبسو نزينو. اذا تزوج واحد قبيح عنده فلوس انا ازينه، واحد زين زين اش يدير ليا؟ نضارب انا وياه، ما كاينش العدس، ما كاينش. تشيلوا له اللي ليش؟ حرام، تشيلوا له اللي ليش؟ اسمعني يا نور، ابان كذيبه ودايره هيك، غادي يقولوا تمامي، ولكن انه الواقع المعاش. اخذ واحد انا جميل على زينة والحب الغرام، ونوض الصباح على برات اتي تقربي لدي من الروينه، والاطفال يكون هيك فقط تهمش. لا، واخا يكون خويب انا ازينه. اذا كان خايب، واحد عنده الفلوس ما كيكونش خايب، ما كتبقاش تشوف العيوب ديالو، فهمت؟ ما كاينش شي واحد عنده الفلوس خايب. خلاص، okay. طيب، هي اللي فهمته منك كله انه راح تاخذ القبيح وغني، بس هي بتزينه. كان في اما واحد غني فقير وجميل، الزين غادي يدبل وغادي يطيح ليه الشعر، عام عامين كيولي يدير التومه، يولي يحاول. ايوه، كملي، ها خلصنا. يلا كمل كمل كمل. Okay، والله انك cute يا شيماء درة. يلا ايه، كمل كمل كمل. طيب، تاخذي، اسمعي، انا لازم سؤال، تاخذي مليونين دولار هلا كاش ولا تاخذي كل سنة 10000 دولار هيك لا طول حياتك؟ شحال؟ 2 مليون دولار، 10 بغيت 10. ايه، بيضة اليوم احسن من دجاجة الغد. يعطوني على مرور السنين، اخذها ندير بها مشروع، ندير ونولي انا ندخل ال double ديالها. شو الحكمة اللي حكيتيها؟ دجاج اليوم ايش؟ بيضة اليوم احسن من دجاجتي، اخير من دجاجتي، خير من دجاجة الغد، يعني قليل احسن من كثير. نبقى نتسنى طرات لي، تعرف كانت شي حوايج كنت انا تبقى لي راه مشيت بعيد، كنت باغا الكبيره، ديما اللي كيبغي الكبيرة كيمشي، وليني 2 مليون كاش احسن من كل عام تبقى تسنى باش عرفتي ما يبقاو يعطيو هذا. طيب، okay. محسوبه. Okay. واحد اقل منها ال double، ايه. Okay، طيب. 2 مليار، ما تبينش ما تبينش، بغيت لك ما تبينش. 2 مليار نشري بها نص دوارنا كامل، نشري جدهم، ندير لهم تراكس ولا فوق. ايه، كمل كمل. انت هتحكي مع مين اخوي؟ شو عم بصير معك يا شيماء؟ مع الكومنتات قالت لي 2 مليار، انا جاتني بزاف 2 مليار، انا كرهت دابا بحال تخيلتها بصح. طيب. انا فرحت بها. اكثر حيوان بتحبيه؟ كنحمل حيوان كامل، الدجاج نش عليه المش نضربو تنقول يتصب، بغا نبان cute. لا، ما عنديش مع الحيوان، بس العاصف ما عنديش معاهم كيف. النعاج. تحبي النعاج؟ البقرة الصغيرة المولوده الجيله الصغيره، فاش كناكلوا البوك تكون باقا صغيرة، كنمشيو للكوري ندير لها الحنه. احب الابقار، السقط الصقر كذبت. يا عمي، صقر ولا بقر ولا نعج؟ اختاري. البقرة البقرة البقره. بقرة، تحبي البقرة؟ البقره. ليش؟ صغيره، العجله، لانها لطيفه، تكون كتكوته، حلوة هيك يلا مولوده بس. حيوانك المفضل، سؤال، حيوانك الاليف المفضل؟ نعجه، نرجع عندنا النعج كيرك لوحده، تعدك نعجة تعدك عند النياب. يا بنت، النعجه ما بتتربى بالبيت يا بنت. خلاص خلاص، انا بضحك، عامله mute يا جماعه، عامله mute. لحظة شوي، هتخلينا نصحى ضحك بكره الصبح. فلوس، لا فلالس، فلوس، حيوان الاليف فلوس صغير. مين فلوس هذا؟ على وزن فلوس، على وزن فلوس، ما حبيتي على وزن فلوس. كتكوت كتكوت صغير. صوص. لا، ايه هو الصوص، هالصوص الحلوين، هالصوص الحلوين، علي الصوص الاول لامه بيدي لي بيضة كبيره. ايش من العصب بغيت بيهم؟ الصوص، السوسيان، الصيصان. خلاص، انا اسف انه سألت، انا ندمان، انا ندمان انه سالتك. كمل كمل كمل. لو طب رح اسالك سؤال عادي عادي، ما له خص.